بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم شيرات، خوتي وخواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع راكم بخير. نلقاكم هذا الفيديو باتم الصحة والعافية، صحة فطوركم وصحة رمضانكم. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو تاع اليوم. كما تشوفوا درت البقلاوه التركية. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. ان شاء الله الوصفة هذه معروفة على كل حال، ماشي جديدة ولا، بصح انا بغيت نشاركها معكم وصاي. المهم تجي شابه، تجي مقرمشه كما كنتوا تشوفوا، ناجحة وما فيهاش خدمة بزاف. تما la pâte اللي بغات تخدمها من الاحسن. كما انا ما نكذبش عليكم، انا شريتها surtout في رمضان، على بالنا الخدمة والتعب وكل شيء ما نقعدوش. شريت la pâte كما كنتوا تشوفوا فيها هنايا واجدة. تشري la pâte هذه وانتي فريتيها شوية تاع الكوكاو وانتي فريتيها. المهم هنايا la pâte حليتها هكا قدامكم. هنايا ديت هنا الكوكاو، ما طحنتش قدامكم، تما باينة الطريقة. هنا ديت ثلاث كيسان تاع كوكاو محمص ومطحون بهذا الكاس العادي هكا، ولا الكيله اللي تبغوها، من الافضل ديروا هذا الكاس. قلت لكم محمص مطحون. زدت مع زوج مغارف تاع السكر، زوج مغارف تاع السمن دايب bien sûr بارد، ورشيتها بشوية تاع المزهر هكا، وكيما نقولوا غير فتلته، غير هكا فتلته، ماشي ما تشمخوش، يقعد كيما هكا. انا هكا غادي نخدم به. ودرت لها رشه تاع القرفه، انا نبغي ندير فيها القرفه، اللي بغي ما يديرش ما يديرش، تقدروا ديروا la vanille. المهم هنايا وجدت هذا السني تاعي، دهنته بالسمن وخليتها هكا على جهة. دروك غادي نبدو نخدمو بسم الله على بركة الله. هنايا كي حلينا هذوك الورق هكا، غادي نخدمو غير بالزوج. غادي تلقوا فيها هكا ما جعل بالي شحال فيها هكا تاع الورق، ندو بالزوج هكا نحلو. كي تحلوهم الشيرات غير تساعفوهم، لاخاطش جاي شوية هذه جاي شوية fragile، غير يديروا هكا يتقطعوا، تسمى غير ساعفوهم غير بشوية هكا، ما تفورسوهمش، راهم كيما قلت لكم fragile بزاف. هنا قلت لكم خواتاتي دو زوج ورقات هكا، حطوا وحده فوق وحده كيما كنتوا تشوفوا، ونكونوا ذوبنا كمية تاع السمن وخلوه يبرد هكا. والورقة اللي تجي من الفوق هي اللي ندهنوها، الورقة اللي تحتها ما ديروا لها والو، تسمى الورقة الفوقانيه هي اللي ندهنوها ككميه تاع السمن كما كنتوا تشوفوا هكاك. كيما هكا نكملوا هكا ندهنوها كاع من المطروفه. وهنا خواتاتي كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير، راكم غاية مع رمضان. كاش كاطو؟ كاش شكون اللي مازال ما بداش في الكاطو؟ انا مازال ما بديتش، الحق مازال ما بديتش، مازال الحال شوية. المهم هنايا قبل ما تفوتني اللقطة، هنا شوفوا هنا نطووهم هذوك زوج ورقات، نطووهم ونديروا في الداخل هكا، نديروا هي normalement عندها واحد العود تاعها هكا يتباع spécial، هذه تاع كسموها هذه البقلاوه التركية. انا درت لها هذاك تاع الكوشة، تشوفوا فيه اللي نحطوا فيه الدجاج في الكوشة، هذاك مغسول وكلشي نقي، درته لها كما كنتوا تشوفوا هنايا. ندوه نحطوه ونعاودوا نطووا عليه هذوك زوج ورق ونبدو نعمروه هكا في الحشو. normalement هنا راني صورت لكم زوج خطرات ولا باش تشوفوا. نبدو ندوروه هكا، هنا دوروا ما تزيروش بزاف خا ما يتقطع لكم. هنايا في التالي كاع في الطرف ديروا هكا شوية تاع السمن باش تلصق لكم. المهم هنايا شوفوا هنايا كيفاش ديروا لها، ديروا لها هذه العفسة كيما هكاك، شغل كمشوها، قعدوا تلزوا فيها كيما هكا حتى تكمش. ومن بعد نجيبوا ال plat تاعنا هذا، هنا كنت دايرة حبات كيما شفتوا هكا، ونقلعوها بهذيك الطريقة، طريقه سهلة. شوفوا التكماش هذاك هي تجي مكمشه كيما هكا، اللي نديروا هذيك الحركة شغل نزيروها باش تجينا مكمشه. هنايا دوك كملت معاكم normalement، هنايا درت الكمية كاع اللي كانت عندي. هنايا خواتاتي برك الحبات ما تلصقوهمش، بعدوهم شوية هكا على بعضهم بعض هكا باش تحمروكم، باش يجوكم محمرين كاع من تحت. ومن بعد نقسموها هنايا، نقسموها وهي مازال ما دخلش الكوشة هكا على حسب الحجم اللي راكم باغينه. هنا قلت لكم قطعوها كيما هكا الحجم اللي تبغوه، انا درتها 4 4، هذيك هي تسمى كل وحده كيما هكا مستطيل هذاك قسمتها على 4، جاتني هذيك هي زعما الشكل تاعها جا شباب. هنايا هكا قطعتها كيما قلت لكم، درتها على 4 هكا، ومن بعد دخلتها طيب في الفرن على 180 درجه، شعلت لها من تحت وخليتها طيب بعقلها. وهنا ملاحظة، البلاستيك هذا اللي يجي معاها زعما اللي تكون عندها هذه la pâte ولا هذا البلاستيك مليح، غسلوه دسوه تحلوا فيه العجينة تاع الكاطو تاع الصابلي وكل شيء، غاية يساعدكم. المهم هنايا طابت البقلاوه تاعي كما كنتوا تشوفوا، حمارت. هنايا كي طابت لي من تحت، خليتها لتحت، طفيت لها انا الفرن تاعي شعل خطره من تحت خطره من الفوق، ومن بعد شعلت لها هكا من الفوق، خليتها حمارت بعقلها تدات اللون هذا الشباب كما كنتوا تشوفوا. هنايا شادرت هنا غير خرجتها وكنت موجده العسل انا هذا تاع الشري normal تاع الحوانيت، هي حامية كيما هكا، نفرغوا فوقها العسل. نفرغوا فوقها كمية العسل. هنا عينك ميزانك، كي تشوفيها تعسلت كاع ماشي تعمريها كاع تاني تولي كي تولي تعوم على بالك تاكلي حبه صاي تقهمك، لا زعما شوية شوية. المهم عينك ميزانك، المهم ما تعمريهاش وصاي. قلت لك انا اختي تدهن تعسليها كيما هكا، والتزيين اختياري، تبغي تخليها كيما هكا، تبغي تزوقيها كاوكاو ولا كاش حاجة عندك، ولا تخليها كاع كيما هكا ما خصها والو. انا درت لها غير فتاته تاع الكاوكاو كانت عندي، بقات لي كي طحنت الكاوكاو باش ندير la farce. ايش درت له داك الكاوكاو، كان عندي تاني واحد ال colorant الاخضر لونته، رديته زعما شغل pistache على بالكم. المهم الحق انا والله مدار نديرها كوكاو ابيض normal، ولا نخليها هكا كي ما يكونش عندي نخليها هكا. غير كي كان عندي هذا قلت معليش خليني نديرها باش la couleur تاعها زعما تجي شوية نكسروا لها كيما نقولوا هذاك اللون، تجي شابه. جات شنقول لكم، جات ما شاء الله، وبالخف طيب لكم، ما تديش كاع الوقت لا في خدمتها ولا في طيابها، ساهله. انا نبغيها زعما في هذه في رمضان نبغي نخدمها، ما تديش كيما نقولوا حنا ما تشدش اليد. درتها لهم الحمد لله يا ربي، كلاو منها قبيلة عجبتهم الحمد لله. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، ان شاء الله تجربوها خواتاتي. الوصفة هذه راهي معروفة، مش المهم جديدة ولا، المهم حنا نشاركوا بعضنا كيما هكا، نفكروا بعضنا، وهذه هي نستفادوا من بعضنا. ان شاء الله خواتاتي يكون عجبكم الفيديو، ما تنسونيش بال like، امانه ما تنسونيش بال like. القناة تاعي راهي عاد صغيرة عاد جديدة، ما خسرت والو خواتاتي، ديروا لي like، سقاله والديكم عاونوني مالكم. المهم شوفوا اللي تبغي لي قلبها زين وتبغي دير like دير like، اللي ما تبغيش دير like معليش اختي، نقول لك وجهك خير وصاي، يعني اصلا انا مخلينها على ربي من الاول. المهم هنايا نوريكم حبه هكا هكا قريبه، شوفوها كي جاتنا مقرمشه هايلة. هناك كنت عادة كي جبتها من الكوشة، تما عادة كي عسلتها تاني غير شواله كي تعرفوا مع الطياب وكل شيء، قلت انا نصور كل شيء ليه ليه دروك باش نروح لحاجة واحدة اخرى، خاطش درتها زعما درتها مع الوقت تاع الطياب وكل شيء، وكانت يدي في حاجة واحدة اخرى. المهم وريتها لكم، يعني مازال ما با كما تشوفوا ما متعسلتش مليح وكاع. هذا وين قلت لكم، هذا وين خرجتها، هذا وين عسلتها، وريتها لكم direct على المباشر من قلب الحدث. المهم شوفوا كي تجي مقرمشه، تجي الله الله، شوفوا تجي علامة، شنقول لكم خفيفة مع كاس لاتاي ولا. المهم تهلاو في رواحكم خواتاتي، في امان الله والسلام.